التونسية متفاهمين، وحق كل السياسيين رؤساء احزاب وغير احزاب، ولكن انا واضح في هذا. اذا قررت، ومازلت ما قررتش ومازلت لم اخذ الكلمة الاخيرة في هذا الموضوع لاعتبارات كثيره. علاش؟ ليش؟ لانه مش وقته، مازال حتى نشوف وضع البلاد، وضع القانون الانتخابي الى اخره. وهذا علاش نتعجلوا احنا؟ مش قضية الان استعجال. اذا ريت انه سافيد بلادي من هذا الموقع بتجميع وتكون الرئاسة لكل التونسيين، تخدم كل سنه، تستعين بكل الكفاءات التونسية وتبتعد عن الصراعات باش ما نشتوش جهودنا، انا كل وقت اكون مستعد. اذا ريت نفسي مانيش قادر ومانيش مستعد او ظروف ماهيش مواتيه، ساقولها بكل وضوح لكل المواطنين وابناء شعبي: انا مانيش مش اترشح، والا ساترشح وبهذه النظرة انه رئيس الجمهوريه، لان الدستور الحالي اللي صدقنا عليه يضع زوز روس للدوله، رئيس الجمهورية ورئيس الحكومه. اذا هذا ما تفهموش غدوه، واذا اختلفوا، واكيد سوف يختلفون، يختلفان اذا كانوا من احزاب، وتقوم الحرب السياسية وحرب المواقع ونضيعوا المهام الكبرى لبلادنا، وهي الاجتماعية، الاقتصاديه، الامنيه. نقطة هامه. انا نعتبرها اخطر. نقطة هامه.